عمي شاكر هون؟ هلا بيجي. وجابر؟ هون هلا بنادي لك، تفضل. مرحبا عبير. انت هيك؟ ليش معذب حالك؟ أنا بحبها كثير لعبير، واللي بيحب ما بيعرف كيف بيرضي حبيبه. هات عنك لنادي لك لجابر، رح ساوي لك كاسة شاي. خليها معي. أهلين أنوار. لين؟ تاخذ البنت. ايه جابر، أنا جاهز، إمتى ما بدك بنطلع. حبيبي اليوم المسا بتنزل على الضيعة بتنام هنيك، وبكره الصبح بننزل بنجيب البضاعة. كفو، بدنا ناخذ معنا سلاح. لا، ما ضروري بنوم. ما بتعرف شو بيصير معنا. أهلين عمي. مرحبا معلم. وين عبد الحميد يا أنوار؟ ما بعرف معلم، ما شفته. مين رفع سعر البضاعة؟ ليش في بضاعة بالسوق عمي؟ معلم أنا من أسبوع ما عندي بضاعة. دياب رفع سعر البضاعة؟ لا عمي، هذا عبد الحميد هو الوحيد اللي عنده بضاعة بالسوق. أنوار روح جيب لي دياب وعبد الحميد لهون لشوف. حاضر، خاطركم. سلامة. ليش انت ما زعلتوه؟ ما حدا زعله. ولي ليك عم يحكي عمي؟ لا تزعلي، أنا بشرب الشاي. الله يخلي لي اياك، اصلا مالي ملي عين حدا بهالبيت غيرك انت. لك يخلي لي اياكي، لك انت روحي وعيني، لك تسلمي لي. الله يحميك يا رب. اهلين ابو النور. قوم معي، قوم لشوف. لوين؟ قوم لشوف شاكر شو بده، صار باعت وراك مرتين. مالي رايح. لك عم اقول لك قوم، هالمرة حكى معي صار لازم تروح. قوم اخي مالي رايح، بعدين خايف يسألني على البضاعة اللي طلبها جابر. ها شفت؟ كان لازم تعطيه. لك مصلحتي قبل كل الناس. امشي بتلاقي حجة تقولها. لك اخي ما بدي العلاقة معه، الله يرضى عليك. شفت؟ خايف منه. لك مالي خايف منه، ما بخاف من حدا منيح. يا هلس انت وياه. لما ببعت وراك انت بتيجي لعندي، مو انا بيجي لعندك ولا؟ لك عم تضربني؟ كسر راسك ولك، ما قالوا لك بدي اياك؟ هذا المعلم شاكر مربينا بيمون على رقابنا. لك شو بدك فيني انت ها؟ ما لك شغل معي بنوم. لما بتستغل السوق وبترفع سعر البضاعة ساعتها الي شغل معك. ولك كل واحد بيعرف مصلحته، من مصلحتي ارفع السعر، عم تفهم ولا لا؟ مصلحتنا ومصلحة السوق. غلطة معلم غلطة، تفضل اقعد، نحن تحت امرك. ماني جاي اقعد. شو عبد الحميد؟ هات معلم شاكر ولا نسيت شبك؟ تفضل اقعد معلم. ما بدي اقعد، عندي كلمتين بدي اقولهم وامشي. ونحن تحت امرك معلم. بكره الصبح بتنزل انت وياه بتجيبوا حمل على حسابي، وانا بدفع كلفته ليوصل لهون، واذا انكمش انا بدفع الغرامه. شو قلتوا؟ انا وانور لحالنا؟ ايه نعم. وبضل سهرك قاعد بالبيت مثل النسوان؟ لك فشلت ولك، انا اصلا رايح فيكم ولك. خلص يا شباب لا تعملوا لنا مشاكل، نطلع نحن ثلاثه سوا. قلت انت وياه بس. وانا اولهن عمي، انا اولهن. المهم البضاعة اليوم مسا انا جاهز، واللي بحب يروح يشرف. تفضل عمي تفضل. طيب ليش ما خليتني اخلص عليه؟ نحن ما لنا قدهم، جابر لحاله بيخلص علينا سوا. على القليلة كنت فشيت قهري. رح تفش قهرك، رح تدفعه غالي حق الكف اللي ضربك اياه. لك شلون؟ شفت كيف لمعت عيون جابر لما شاكر ضربك الكف؟ شمتان فيني. جابر صار لازم يتعاقب، إذا تعاقب جابر رح يطق قلبه لشاكر عليه. لك هلا خلصني، قل لي شلون؟ جابر، جابر. خير عمي، خير إن شاء الله. تعال قلنا. مو عمي. نويت تروح؟ عمي الله يجبر بخاطرك، يعني أنا حكيت كلمة وما حابب أتراجع فيها. وأنا راح أخليك تروح مشان الكلمة. تشكر عمي. أنا حاولت أبعت عبد الحميد وأنور مشان يجيبوا البضاعة لحالهم. شو القصة عمي؟ شو أنا ولا صغير خايف علي؟ ماني خايف عليك، بس. بس بدي فهمك شغلة، أنا رح أخليك تروح لأنه أنت بدك تروح، مو مشان الشغل ولا مشان المصاري.